سيد الاستغفار. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت. خلقتني وأنا عبدك. خلقتني وأنا عبدك. وأنا على عهدك. وأنا على عهدك. ووعدك ما استطعت. ووعدك ما استطعت. أعوذ بك من شر ما صنعت. أعوذ بك من شر ما صنعت. أبوء لك بنعمتك علي. أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بنعمتك علي وأبوء بذنبي. فاغفر لي. فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. فإنه لا يغفر الذنوب إلا